السلام عليكم الاخوان، كيف العادة فيديو جديد، شقه جديدة. عندنا اليوم واحد الشقة اللي جميلة ما شاء الله. هاد الشقة فرصة لا تعوض. اذا الخوت، هاد الشقة كتوفر على جوج ديال البيوت، صالون، كوزينه، حمام، طواليط. وهاد الشقة الخوت مشمشه مزيان، نهار كامل كتبقى ضاربه فيها الشمس. الثمن اللي خيالي الصراحة هبزه. اذا هاد الدار الخوت كتواجد بالدار البيضاء الولفه، كتوفر على جميع المرافق، حداها مدارس، كوميسارية، جامع، طوبيس، طاكسيات، جميع انواع النقل الخوت كيتوفروا. بالنسبة للناس اللي ما كيبغيوش العلو، اذا هذه راه كاينه في الطابق الاول، والعماره عامرة بالكاميرات. اذا هذا هو الوصف ديال هاد الشقة الخوت. اذا كنتمنى يعجبكم la vidéo. اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك، واللي مشترك يفعل زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. اذا كنتمنى يعجبكم la vidéo، ما تبخلوش علينا ب les commentaires الزوينين. اذا نخليكم تكملوا la vidéo، واللي عنده شي شقه راه كنحطوهم بالمجان. اذا مرحبا بالجميع. الثمن غنذكروه في اخر la vidéo، اذا كمل la vidéo حتى الاخر باش تعرف الثمن. بالنسبة للثمن كتبقى ب33 مليون ونص، صراحة ثمن اللي مناسب. اذا اللي مهتم يخلينا message على النمرة الظاهرة على الشاشة. اذا مرحبا بالجميع.